لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق كل عام في الثامن من شهر ذي الحجة ركنا من أركان الإسلام إلى البيت الحرام. فرض الحج من حيث النسك على ثلاثة أنواع لمن استطاع إليه سبيلا بالغا عاقلا، وهو التمتع، وفيه يحرم الحاج أولا بالعمرة ثم يتحلل منها حتى يحرم بعدها بالحج، والثاني القران ويحرم بكلا الحج والعمرة قارنا إياهما، وفي هذين هدي واجب، وأخيرا الإفراد محرما بالحج وحده ولا هدي عليه. وتنقسم مواقيت الحج إلى زمانية ومكانية، فهو أشهر معلومات هي شوال وذو القعدة وذو الحجة، أما المكانية فهي المحددة للإحرام مواضع ذو الحليفة والجحفة ويلملم وقرن المنازل وذات عرق. ومناسك الحج منها الأركان التي لا يقوم إلا بها، وهي أربعة: الإحرام والوقوف بعرفة وطواف الإفاضة والسعي بين الصفا والمروة، ومنها الواجبة سبعة إن جاء بمحظورها وجبت الكفارة عليه، ومنها السنة المستحبة المأجور فاعلها غير الآثم تاركها، وكله من البيت الحرام وبين مشاعر ثلاثة: عرفة ومزدلفة ومنى. يبدأ الحاج بالإحرام ركنا أول واجبا من المواقيت، وبه يستحق يحضر نية البدء بالمناسك محرما على نفسه أمورا كانت تحل له، ومعه يحدد نوع النسك ويستحب فيه قص الأظافر والاغتسال والوضوء. المتمتع يلبي بعمرة ويتحلل للحج، والقارن يلبي بحج وعمرة، والمفرد بحج. ويستحب أن يتبع بطواف القدوم، وعندها يمكن أن يتلى ذلك بركن آخر وهو السعي بين الصفا والمروة، وإلا يؤخر السعي لما بعد طواف الإفاضة، لأنه من شروط صحته أن يكون السعي سبعة أشواط بدءا بالصفا بعد طواف صحيح بالبيت الحرام سواء القدوم أو الإفاضة. وفي اليوم التاسع ركن الحج الأعظم في عرفات بعد يوم التروية بمنى، هناك شرق مكة على مساحة نحو 10 كيلومترات مربعة ونصف، يقفون متضرعين إلى الله، ودون الوقوف على صعيده يبطل الحج. فالحج عرفة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، دعاء مستحب يؤثر عن النبي. وبعده ينفرون إلى مزدلفة متزودين بحصى الرجم استعدادا للعاشر يوم النحر وعيد الأضحى، إلى جمرة العقبة الكبرى بسم الله والله أكبر رغما للشيطان وحزبه وإرضاء للرحمن. ويسن أداء ركن طواف الإفاضة يوم النحر، ويجوز في أيام التشريق الثلاثة، وفيها أيضا رمي الجمرات الصغرى والوسطى والكبرى، كل جمرة بسبع حصيات. ويغادر ضيوف الرحمن بواجب طواف الوداع سبعة أشواط يختمون بها حجهم. إن الحمد والنعمة لك والملك لا